السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب الشيف بتاعي. تعرفوا التوكي انه الذكر انه الانثى وما نضحكش عليكم بالمحلات. تعرفوا والمقطع صغير بس كده تستفيد منه. بسم الله. مثلا هذا الذكر كوكب لليه. اول اشي في عم انقاره في وين خشمه لون زرق، شايفينه لون ازرق، عشان هيك تعرفوا انه ذكر. اما الانثى تبقى لونها على خشمها، لون خشمها لون بيج زي لون محمد. مثل هاي طلعت شيف لون بيج. هاي بتعرف انه هاي انثى. كرب تشوف. لا شايفين وين خشمها؟ هاي بتعرف انه انثى. هسا مشان ينجح هذا الفيديو حط اشتراك ولايك كومنت. شكرا.